نحطوا للتوانسه، نحب نجيب استثمارات، نحب نوقف على بعث مشاريع، نحب نصلح وضع المنظومة الامنية والعسكريه. يعني نفهم، انت تحب توصل للسلطة ولا راك تقول مانيش في المعارضه، ما نكونش في المعارضه؟ علاش تحب تقول اني؟ لا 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 لا، لا ما تكونش معارض. لا، لو كان قعد وضعنا والله كيف على الاقل كي معناها الحرية اللي نشوفوا فيها اليوم في ال3 سنين، لو كان le minimum نحافظوا على هذا، c'est bon. مريك عندي كتلة في البرلمان ونكون موجود ونخدم ونواصل. كان يوصل باجي قائد السبسي، هذا مش باش يكون موجود، لاني فهمت من كلامك تحكي على المنظومة والمنظومه وكذا، تقصد ما العمليه تخوف، البوادر اللي قدامي يخوفوا، واضحة واضحه، وانا ما راني في موقعي. نعرف البوادر، خلينا نفهموا معاك. البوادر انا قاعد نشوف، لا، انا نشوف الناس كيف تتصرف، الناس قاعده، الناس اليوم تهدد يا راجل، الناس تهدد، الناس فما تهدد والاخر يقول له تو في الوقت المناسب، وذاك تو نوريه، وذاك تو نعمله. من بعد تلقى واحد جايك اليوم والسيد يتكلم من برا، مازال حتى ما دخلش البلاد. لا، شوف، انا اليوم نشوف، ان شاء الله نطلع غلط، ولكن انا جيت باش نقدم الاضافه، جيت جمعيتي هذيك ما ينجم يزايد عليا حتى حد فيها، وامورها واضحه.